قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. بس خلاص نحن اليوم إن شاء الله مع موضوع شيق جيد. هذا الموضوع يخص نبيا من أنبياء الله عليه صلوات الله وسلامه. وهذا الموضوع في سورة سبأ. هو كاتب فوق الأحزاب، كاتب في هامش الصفحة فوق الأحزاب، لكن هذه الكتابة تكون يعني في طباعة ملزمة. فدخلت سورة الأحزاب أو سورة سبأ في الأحزاب، لكن هذه الآيات من سورة سبأ وليست من الأحزاب. سورة سبأ بعد الأحزاب في الترتيب القرآني. وهذه الآيات جاءت بعد ذكر إنكار الكفار في أول السورة للبعث والنشور، فعرض الله سبحانه وتعالى عليهم بعض معجزاته في سليمان عليه السلام، معجزات محسوسة يرونها، فلعلها تكون قائدة لهم إلى التصديق بيوم البعث. وهذا يبين أن الله سبحانه وتعالى يريد بالناس اليسر ولا يريد بهم العسر، ويعطيهم الحجة والآية والمعجزة، ويكثر من ذلك لكي يسلم الناس ولا يتعرضوا لعقاب الله سبحانه وتعالى. وقد قال سبحانه: وما نرسل بالآيات إلا تخويفا، نخوف الناس لكي يعودوا إلى ربهم، ويقول: ونخوفهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا. نسأل الله عز وجل أن يفيدنا من آيات الله وآلائه في خلقه حتى نعتبر ولا نكون نحن عبرة للناس. قال الله سبحانه وتعالى: ولقد آتينا داود منا فضلا. آتينا داود، ولقد آتينا داود، وقدم داود على ما سيؤتاه لتشتاق النفس لمعرفة ما الذي أوتيه داود. ولقد آتينا داود منا فضلا. فضلا منكرة لبيان عظيم الفضل الذي أعطاه الله سبحانه وتعالى إياه. هذا الفضل منسوب في
إعطائه لله عز وجل. آتينا داود، أعطينا نحن، كما قال وعلمناه من لدنا علما. إذن هو فضل منسوب إلى الله سبحانه وتعالى، ليس مرسلا إليه حتى بواسطة، وإنما هو فضل من الله مباشرة. إذن هو عظيم وجليل من الله سبحانه وتعالى لداود. ما هو هذا الفضل؟ أولا، يا جبال أوبي معه والطير. يا جبال أوبي معه، هذا أول فضل. أوبي، الأوبة معناها الرجوع، ولذلك قال الشاعر وكل ذي غيبة يؤوب وغائب الموت لا يؤوب. أي غائب يرجع، لكن الذي غيبه الموت لا يرجع، أي لا يرجع إلى الدنيا، وإنما يرجع إلى ربه بعد ذلك. أوبي معه. وما المقصود بالرجوع هنا؟ وأصل كلمة التأويب يعني أوب السير، أي سار نهارا ونزل وارتاح ليلا. إذن الأوبة هنا من الجبال يعني سبحي معه وقتما يسبح، ثم عودي إليه إذا سبح مرة أخرى. أوبي، ارجعي، عودي للتسبيح معه. هذا أول شيء. ثم قال والطيرة. الطيرة هنا منصوبة، يعني لماذا نصبت؟ نصبت لرجوعها إلى العامل الأول. آتينا داود منا فضلا، والطيرة فضلا، والطيرة بدل؟ لا، عطف، ويسمى عطف بدل أيضا، عطف. ومن هذا الفضل الطير، وذكر منه يا جبال أوبي معه. هذه أول فضل. الجبال كانت تستمع لتسبيحه ولتلاوته للزبور، وقد كان قد أوتي مزمارا، وكان يقاس عليه كل الأصوات الحسنة. كل من أوتي صوتا جميلا يقال له كما قال النبي صلى الله عليه وسلم لبعض أصحابه لقد أوتيت مزمارا من مزامير آل داود. والمقصود من مزامير آل داود الأصوات الحسنة، وليس مزامير يعني. يا جبال أوبي معه والطير، أي وآتيناه أيضا الطير. الطير كانت تسبح بتسبيحه وتستمع بتلاوته الزبور. فترى الطير وترى الجبال كل يسبح مع سليمان ويؤوب معه، فيعطي منظومة الخلق جميلة في ذكر الله سبحانه وتعالى. ومن هذا الفضل وألنا له الحديد. الحديد كان كالعجين في يده، يصنع منه ما يشاء، يصنع منه ما يشاء. وألنا له الحديد. صار الحديد لينا في يده يصنع منه ما يشاء بدون حرق أو طرق. وبسبب هذه الإلانة للحديد اعمل سابغات، اصنع الدروع التي يلبسها الناس، الدروع السابغة
أي التي تزيد عن لابسها لتقيه العدو وتقيه الحر والبرد، وعلمناه صنعة لبوس لكم لتحصنكم من بأسكم، من بأس الحرب والسيوف. أن يعمل سابغات بهذا الحديد اللين، أي يصنع الدروع وانسجها حلقة في حلقة في حلقة حتى تصير نسيجا واحدا يقي اللابس بأس السيوف والحرب. وقدر في السرد. التقدير هو التضييق. الله يبسط الرزق أن يوسع لمن يشاء ويقدر ويضيق. وذنون ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه، أي أن لن نضيق عليه، فنادى في الظلمات، يعني اعتبر أنه مشي ده مباح ولم نكن يعني أجزنا له هذا الهروب من قومه أو تركهم يعني يأسا منهم، لكن اختبرناه في الحوت ونجيناه وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون فآمنوا فمتعناهم إلى حين. يعني يعرف أن الصبر على الناس يأتي من ورائه قبول الدعوة والخير. وقدر في السر، يعني ضيق في الغرز، ضيق في الحلقات، ولا تجعلها ضيقة جدا فتنكسر عند الحركة أو تكون واسعة فيدخل منها السهم أو السيف. قدر يعني خليها في الوسط، ودي من الوسطية. وقدر في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير. وكانت هذه النعم عليكم وقابلوها بعمل الصالحات، بعمل الصالحات وأنا مطلع على ما تعملون، وأنا مطلع على ما تعمل. ومن النعم أيضا على داود أن وهب الله له سليمان، وأعطى سليمان نعما، فقال ووهبنا لداود سليمان نعم العبد إنه أواب. هذا من النعم. سليمان هذا الذي كان من نعم الله. تخيل لو أنك نبي ويجعل الله من ذريتك نبيا، لا شك أن هذه نعمة. هذا أو يجعل لك من ذريتك ولد عاق كابن نوح. فمن نعم الله على داود أن وهب له سليمان. إذن سليمان ولد داود ولا داود ولد سليمان؟ سليمان ولد داود. سليمان ولد داود. ولسليمان بعد أن وهبناه لأبيه نبيا وهبنا له من النعم أيضا ولسليمان الريح، أي سخرنا الريح. ولسليمان سخرنا الريح. كيف كان التسخير؟ غدوها شهر ورواحها شهر. الغدو هو المشي في الصباح حتى الضحى، والرواح هو المشي في العصر حتى المغرب.
عشية هذا الرواح، أو ضحاها هذا الغدو، هذا الغدو. فالريح كانت تمشي في الغدوة أي في فترة الصبح، تمشي مسافة يقطعها الماشي في شهر، أو عند الرواح أيضا الروحة هذه في ساعتين العصر هذه تقطع الريح ما يقطعه السائر في شهر. إذن كانت سريعة جدا، تحمل سليمان وجنوده إلى أي بلد يريدونه في لحظات. إذن كانت كالطائرة النفاثة. الآن أنت لو أردت أن تذهب إلى السعودية على الأقدام في كم تصل؟ يعني لو وصلت في شهر فتأتي الطائرة وتذهب بك في ساعتين اللي هي الغدوة أو الروحة. يبقى إذن كانت الريح تمشي تقريبا بسرعة الطائرة السريعة. طائرة سبحان الله، يعني رأى الناس شيئا من ذلك قديما. سليمان وجنوده تحملهم الريح كما أراد أن يذهب إلى ملكة سبأ، فيخرج من الشام إلى سبأ في اليمن، مسافة بعيدة بطول البحر الأحمر. لكن الريح تذهب به في لحظات. ولهذا قالت المرأة لما علمت أن الهدهد جاء من قبل سليمان، قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها. حقونا العملية مش عملية أولو بأس شديد. وقد ذاع صيته وعرف أنه تأتي به الريح من مكان بعيد في لحظات. ومن النعم على سليمان أيضا، وعلى سليمان أيضا لأنها ممنوعة من الصرف. ألف ونون زائدتين. ألف ونون زائدتين. أيوة، لوجود الألف والنون الزائدتين كشعبان ورمضان وعدنان وغسان. ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر. وأسلنا له عين القطر، عين نحاسية ألانها الله أيضا ليصنع منها ما يشاء. عين نحاسية. وأسلنا له عين القطر وسخر له الجن، ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير. طب الجن المسخر لسليمان كان مسلم ولا كافر؟ الظاهر أنه كان غير مسلم. لماذا؟ لأن المفروض أن المسلمين يطيعون أنبياءهم ويحبون أنبياءهم، وخاصة إذا رأوا منهم هذا الملك وهذا العجب. كان مشركو مكة يطلبون من النبي صلى الله عليه وسلم مثل هذه الأشياء، يقولون لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا. بعين القطر سالة عين النحاس. أو تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا. سليمان كان عنده أكثر من ذلك.
طلب، أو يكون لك بيت من زخرف أو تسقط السماء كما أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا، أو يكون لك بيت من زخرف، أو تأتي بالله والملائكة قبيلا، أو يكون لك بيت من زخرف، أو ترقى في السماء ولن نؤمن برقيك حتى تنزل. كل دي أشياء، فأعطى الله سليمان هذه الأشياء المحسوسة. فمن الطبيعي أن يكون جنوده مسلمين، لكن هؤلاء الذين يزيغون عن أمره توعدهم الله ولاحقهم بالعذاب الشديد. ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير. ربنا لا تزغ قلوبنا عن أمرك. فيعملون بين يديه بإذن ربه. لماذا بإذن ربه؟ لأن الله لم يأذن للإنس في الاختلاط بالجن. في الاختلاط إيه؟ بالجن. وإذا اختلط الإنس بالجن يحدث الفساد. ولذلك لا يتكلم الإنسي مع الجني إلا إذا دخل باب السحر وأفسد في دينه ودين الناس ودنياه. لا يتكلم الإنسي مع الجني إلا عن طريق تعلم السحر. تعلم السحر كفر، وإنما نحن فتنة فلا تكفر. لكن أذن الله أن تقوم الجن بخدمة سليمان خدمة تامة لا نقص فيها، واللي يحدث نقص نذيقه إيه؟ عذاب السعير. ماذا يصنعون هؤلاء الجن؟ يعملون له ما يشاء اللي هو عايزه من محاريب. والمحاريب جمع محراب، وهو القصر، ويطلق على مكان الصلاة. والاثنان يشتركان في المعنى اللغوي، وهو الشيء المرتفع العالي القدر. المحراب ده نهى عنه يا سيدي؟ نعم. المحراب ده نهى عنه النبي صلى الله عليه وسلم؟ هو المقصود بالمحراب قال اتقوا هذه المذابح، لأن المحاريب التي يبالغ فيها، لكن أن يكون المقصود قبلة، مكان التعبد، قبلتك، مكان تعبدك، هذا مكان معظم، مكان مرتفع. ولذلك نهى النبي صلى الله عليه وسلم أن يتنخط الإنسان في اتجاه القبلة وهو يصلي. لا يشترط أن تكون القبلة يعني تكون في مسجد أو غيره، أي قبلة، فهي المكان المعظم المحترم. قال من محاريب وتماثيل. والتمثال كل ما له صورة. التمثال كل ما له صورة، وهو من البث، كظل الإنسان صورته. ظل الإنسان صورته، وهي تمثاله يعني صورته. وهذا كان يفيد أن التماثيل لم تكن محرمة في شريعة سليمان. والقاعدة الأصولية أن شرع من قبلنا شرع لنا ما لم ينسخه الله عز وجل. يعني الغنائم قديما كانت تحرق، تجمع وتحرق، وأحيانا يأتون ليحرقوها
فلا تأكلها النار. فيعرف النبي أو قائد الجيش أن أحدا سرق من هذه الغنائم، فيقول: أيها الناس، إن فيكم غلولا فأخرجوه. لحد سرق سريع، عشان كده النار مش راضية تحرق الغنائم. فقال نبينا صلى الله عليه وسلم: مما فضل به عن الأنبياء وأحلت لي الغنائم. وأحلت لي الغنائم. فكانت الغنائم محرمة على من قبلنا شريعة. لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا، أي في تفصيلات العبادة، لكن الشيء الواحد أن دينكم جميعا الإسلام. كما مثلا ترى طلابا في مدرسة أم المؤمنين مثلا، تسأل هذا في منهج وهذا له منهج وهذا له منهج. كيف يا جماعة؟ أنتم مش أولاد مدرسة واحدة؟ يقولون: نعم، لكن لكل صف شرعة ومنهاجا. فكذلك يجمعنا الإيمان والإسلام، يجمع الشرائع كلها، توحيد الله وعبادته وحده لا شريك له، وتفصل في العبادات، تزاد وتنقص أو تقر وتنسخ. ولقد قال موسى عليه الصلاة والسلام لنبينا محمد صلى الله عليه وسلم: ارجع إلى ربك فاسأله التخفيف في الصلاة، فإن أمتي كانت أقوى من أمتك، وأمتك لن تطيق هذا العدد. فعلا 5 صلوات ثقيلة على ناس كثير. ومن يزغ منهم عن أمرنا قال: وتماثيل. إذن التماثيل كانت حلالا في شريعة سليمان. والبعض قال أن هذه التماثيل لم تكن لذوات الأرواح، حتى لو كانت لذوات الأرواح فلكل أمة شرعتها. يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل، كل هذا من النحاس، وجفان كالجواب. الجفان وهي الأوعية، جفنة هي الوعاء الذي تأكل فيه. قصع يعني؟ قصع. جفان كالجواب. كالجواب وهي الجوابي، أصلها الجوابي، والجوابي جمع جابية وهو الحوض الكبير. فالقصعة كانت كالحوض الكبير الذي يجتمع عليه الإبل، هذه القصعة التي يأكلون فيها. وجفان جفنة، وكان للنبي صلى الله عليه وسلم جفنة أي قصعة يسميها الغراء. النبي عليه الصلاة والسلام كان يسمي الأشياء، لأنه يعلم عليه الصلاة والسلام أن هذه الأشياء خلقها الله ولها مهمة تؤديها وتعبد الله وتسبحه، فهي من خلقه وهي من العوالم، عالم الجماد.
كعالم الحيوان وعالم النبات وعالم الإنسان، فهي مخلوق لأداء رسالة، وهي تسبح الله كما يسبح أحد جبل يحبنا ونحبه، كأنه يتكلم عن كائن حي، وهو حي في عرف الشريعة مع ربه، لأن الله يخاطب مخلوقاته ومخلوقاته تخاطبه وتسمع له وتطيع، وإن كنا نراها نحن جمادا. فهذا الجدار يسبح بحمد ربه، ولكن لا نفقه تسبيحه، ويعبد ربه ويذل له ويخضع له ويؤدي رسالته ويقوم بهداه الذي هداه الله له. ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. كان النبي يتفاعل مع هذه الأشياء ويسميها بأسماء، وهو يسميها بالأسماء يشعر كأنه يتعامل مع ما فيه الروح، وهذا قمة التفاعل والعبودية والاختلاط بعبيد الله. منظومة. كان يسمي الأشياء، فكان له جفنة يسميها الغراء، وكان له حمار يسميه عفير، وكان له بغلة يسميها الدلدل، وكان له ناقة يسميها القصواء، وكان له سيف يسميه ذو الفقار، وكان له درع يسميها ذات الفضول. ذات الفضول يسمي كل الأشياء، ولذلك استننت به صلى الله عليه وسلم لما شريت دابة اللي هي الموتوسيكل، فكتبت عليها اسمها المحروسة جنبها كده بإذن الله، تأسيا يؤجر الإنسان في هذه الأسوة، ليست مجرد تسمية. بالك انت بتلاقي الجماعة العربجية كاتبين على العربية المحروسة ولا الحلوة مش عارف من طنطا وصاحبها لسه مش عارف ايه، يعني هو واخدها كده نوع من ليس تعبديا، انما هو ايه، نوع من الاعتزاز بما يملك. لكنك لو فعلت ذلك تأسيا برسول الله تؤجر عليه، فضلا ان هذا بيعطيك بعد ذلك حنان لمخلوقات الله. فحينما تجلس على أحد وتتذكر قول النبي أحد جبل يحبنا ونحبه، تود أن تقبل صخرة. لماذا؟ لأنك تفاعلت مع الخلق الذي لم يخلقه الله سدى ولا عبثا، وإنما خلق كل شيء لعبادته وسخر لإقامة هذه المنظومة في توحيد الله سبحانه وتعالى. فإذا كنت تحن للجمادات فكيف يكون حنانك لذوات الأرواح؟ كيف يكون حنان لذوات الأرواح؟ هنا تشعر أنك عبد رباني بالتأسي برسول الله صلى الله عليه وسلم. الصوفية كانوا يستخدمون دائما مثل هذه المعاني بنوع من قذارة، فيبصق ويتمخط في الأرض ويقول على مخاطه مسبح التقى بمسبح. يعني هو دي اللي انت قدرت عليها، يعني نظف نفسك شوية. ما عندهم كده ايه يعني، عشان وإن من شيء إلا يسبح بحمده. أجي أقول للناس مثل هذا الكلام
الذي تقشعر منه النفوس، خلاص عرفنا أن وإن من شيء إلا يسبح بحمده، فيتمخض ويلقي مخاطه في الأرض، فالناس يلومونه، يعني ما فيش داعي انك يقرف الناس، فيقول لهم ايه؟ مسبح التقى بمسبح. لا لا، ما فيش حاجه. طيب جيب بقى من الحمام وحط على راسه هو كمان الراجل ده، وقول له عادي مسبح التقى بمسبح، بل تعممت بمسبح. هذا يعني في اشياء لا تقبل في عرفا ولا طبعا ولا ذوقا، وهذا لا ينفي القاعدة الأصلية أن المخلوقات تسبح بحمد ربها. يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب، قصاع جمع قصعة، كالأحواض، كالجواب، وقدور راسيات. قدور راسيات، أنت لو جلست في مكان ومعك شمسية بتشيلها في يدك، لكن لو قدر انك هتحتاج الشمسية دي 3 أيام متواصلة، تقول لا، خلوها مفروضة كده تمنع عنا الحر والمطر، نعلقها، فوجدت الريح تهزها، فربطتها بحبل من اليمين وحبل من الشمال كي تثبت. يبقى ما الذي يدفعك لثبات الأشياء؟ صعوبة انتقالها. فكذلك هذه القدور راسية زي الجبال. القدر كبير جدا، يعني كان سليمان من القدور ينال منه الواقف والماشي لكبره، ولكبر هذه القدور يصعب نقلها، فسميت راسية من كبرها وصعوبة نقلها لكبرها وعظمها، فثبتت في مكانها ويتحرك الناس إليها ذهابا وإيابا. ذهابا ولا ذهابا؟ الذهاب. أيها إرهابا؟ اسمها إيه؟ إرهابا ولا إرهابا؟ ذهابا بالذال المفتوحة. قال الله تعالى: وإنا على ذهاب به لقادرون. وإنا على إيه؟ ذهاب به لقادرون. فتح ذهاب، وإنا على ذهاب. فلا تقل الذهاب إلى القاهرة صعب، ولكن الذهاب يذهب مصدرها الذهاب، والذهاب غلط. فالقدور الراسية يعني القدور المستديمة في مكانها لا تنتقل لعظمها وكبرها، وهذا دلالة على الكرم. ولعظم الجبال سميت بالرواسي. سميت بالايه؟ الرواسي. وألقى في الأرض رواسي ثابتة أن تميد بكم، تحفظ ثقل الأرض من أن تتأرجح وتميد. تميد أي تهتز وتضطرب، ولذلك يسمون البنت ميادة، يعني رقاصة، تهتز وتضطرب. ميادة
ميادة يعني فعلها ماد، يميل أي يهتز ويضطرب، يعني هي ليس من الأسماء الحسنة. كالجواد وقدور الراسيات اعملوا آل داود شكرا، كرر الأمر بالعمل. اعملوا آل داود شكرا، شكرا منصوبة، قيل تنصب على الحال، أي تكون حالة عملكم هذه لشكر الله عز وجل، وتنصب على المفعول لأجله، يعني اعملوا لأجل الشكر، يكون هذا العمل شكر لله عز وجل. وذكر بعض النحاة أنها مفعول به، يعني استنكرها الكثيرون. اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور. أكثر من في الأرض إن تطيعهم يضلوك عن سبيل الله، والقليل الذي يشكر، والقليل الذي يشكر. بعد هذا النعيم والمتاع الذي يزول ويبقى الذي خلق الخلق، يرجع الناس إلى ربهم. مات سليمان وترك كل هذا، لكن الله لما قضى عليه الموت جعل في موته عبرة، وخاصة للجن. الجن كانت تعتقد أنها يعني عشان بتطلع فوق وتسمع بعض الأخبار فهي مسيطرة على الغيب، والناس كذلك لما رأوا الجني يأتي بمعلومة ويضيف إليها 100 كذبة لوليه فيشيعها في الناس فيصدقون 100 كذبة لأجل هذه المعلومة الصحيحة، ويظلون يعتقدون في هذا إلى أن يموتوا. فأراد الله سبحانه وتعالى أن يبطل هذا المفهوم بعبرة، وهي أن سليمان كان جالسا يراقب الجن وهو يعمل، يبنون له قصور ويغوصون في البحر ويأتون له بالأصداف وباللؤلؤ وكل مكنونات البحار. ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه، قال ويغوصون، ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك، يعني أشياء أخرى كثيرة سخروا لها. فلما كان يراقبهم وهم يعملون في البناء والتشييد والعمارة وبناء القصور، كان متكئا على منسأته، وقد تسمع في إحدى القراءات منساته، فهي تخفف وتثقل العصا، ومات وهو متكئ على العصا. وظل متكئا. المنساء اللي هي العصا، ظل متكئا عليها ثابتا كأنه حي سنة وهم يعملون برقابته.
في هذه السنة تمكنت دابة الأرض وهي الأرضة التي تأكل الخشب، فظلت تنخر الخشب حتى ضعفت وانكسرت فسقط سليمان. فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب تبينت إذن هم كانوا فعلا بيدعوا إيه؟ الغيب معهم. لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب. ما هو العذاب المهين؟ مشقة العمل الشاق، بناء، صور. بهذه المناسبة أذكر حوالي 30 سنة كنت طالب جامعة، وذهبت إلى السعودية للعمرة، فكان أحد أصدقائي بيعمل في هذا وكنت أنا أجيد أيضا هذا العمل. يعني جاب لنا فناء مدرسة اشتغلنا فيه، كان فيه يعني مبلغ حلو. فبيقول لي أنا والله مستني اليوم اللي أترك هذا العمل وأنتقل إلى وظيفة أو شيء، يكفي أن ربنا سمى هذا العمل في القرآن العذاب المهين. أنا استغربت، دي كمان في القرآن؟ قلت له فين الكلام ده؟ وراح ذاكر لي الآية. قال لي فلما خر تبينت الجن. قال لي الجن كانوا شغالين في المعمار اللي بيبني واللي بيلزق سيراميك واللي بيحط رخام صحيح يعني هو استدلال فيه ظرف ولكن صحيح يعني عدد. فإذا لكن ليس معنى أن هو عذاب هو العذاب الذي يعني هو عذاب مستعذب، عذاب مستعذب يعني يصير عذبا عند بعض الناس، بس انت تجيب له شغل وهو ايه؟ هو يقبض فلوس ويشتغل حتى تقوم الأرض وتعمر، وكل ميسر لما خلق له. هذا حول هذه الآيات. فإذا أردنا أن نأتي إلى الأحكام تجد أولا قبل أن نذهب إلى الأحكام كل ما هو في اللطائف ذكرته لكم، لكن في اللطيفة الثالثة ذكر سليمان عليه الصلاة والسلام في القرآن الكريم 16 مرة، ولم يجد ذكر سليمان يعني كقصة متكاملة كما في يوسف وموسى قصص الأنبياء، إنما يأتي لذكر نعمة من نعم الله عليه، ذكر مثلا تسخير الخلق له، ذكر ذكائه وبصره في الحكم، وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث إذ نفشت فيه غنم القوم وكنا بحكمهم شاهدين. فداود عليه السلام أبوه يعني حكم بحكم، وحكم سليمان كان أجود ففهمناها سليمان.
ولذلك جاء بعض الشباب، شاب صغير يعني في سنة أو أولى إعدادي، خارجين من المسجد هنا، بيقول لي أنا عندي امتحانات مفيش دعاء أقول له المذاكرة. قلت له قل اللهم يا معلم إبراهيم علمني ويا مفهم سليمان فهمني. ومنها تعليمه منطق الطير إلى غير النعم التي يعددها الله سبحانه وتعالى. وقد أعطاه الله الجاه الكبير والسلطان الواسع والملك العظيم الذي لم يعطه أحد بعده، بقول ربنا تعالى في القرآن رب اغفر لي. سليمان يقول رب اغفر لي وهب لي ملكا، سورة صاد، لا ينبغي لأحد من بعد. ولذلك نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وهو بيصلي وجدوه مد يده وقال هذا. سألوه حركة غريبة فقال إنه قد مر أمامي أو أراد الشيطان أن يمر من أمامي فمددت يدي فخنقته حتى سال لعاب على يدي، ولولا دعوة أخي سليمان رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي لا ربطته في سارية من سواري المسجد عمود يلعب به الصبيان. شايف لما كل مرابط قرد شجرة تقول له العيال في قرد هناك اهو، هيجي العيال ايه؟ يضربوا فيه، واللي يرمي له زلطه، واللي يرمي له شوكولاته، واللي يرمي له، يلعبوا به. لكن الرسول صلى الله عليه وسلم مؤدب لا يتعدى على ملك إخوانه، خاصة وقد دعوا وقال لا ينبغي لأحد. إذن هو ملك ما لم يملكه أحد. اللطيفة الرابعة يا جبال أوبي معه والطير. إذا ما من حيوان وجماد وصامت وناطق إلا وهو منقاد لمشيئة الله تعالى. وهذا يذكرنا بحديث رسولنا صلى الله عليه وسلم لما نطق له الجمل وجاء خاضعا، وكان الجمل يشتد على كل من رآه يأكله، عارف الجمل قوي. فدخل النبي البستان على الجمل فقال صاحب البستان يا رسول الله لا تدخل فإني أخاف عليك منه. فقال لا بأس عليك منه، ودخل وإذا بالجمل يبرك ويضع رأسه في الأرض ومشفره على التراب. والمشفر هي الشفاه المشقوقة. فقال عليه الصلاة والسلام ما من شيء بين السماء والأرض إلا ويعلم أني رسول الله صلى الله عليه وسلم. ما من شيء بين السماء والأرض إلا ويعلم أني رسول الله إلا عاصي الجن والإنس. العصاة هم اللي يجهلون حقي، إنما هذا الجمل عرف حق النبي، الانقياد والذلة والتعظيم. فهل ينقاد البشر؟ هل ينقادون لربهم؟ طيب، الأحكام الشرعية
الحكم الأول: هل كانت التماثيل مباحة في شريعة سليمان عليه الصلاة والسلام؟ نعم، كانت مباحة في شريعته. وللعلماء في هذه الآية الكريمة أقوال، اللي هي يعملون لهم ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب. في التماثيل للعلماء أقوال. ألف عندك إن التماثيل التي التي مكتوبة عندك إلى نقص التاء، التي أشار إليها القرآن كانت مباحة في شريعة سليمان وقد نسخت في شريعتنا. ثانيا، إن التماثيل التي كانت في عهدي لم تكن تماثيل ذي روح كالإنسان والطير والحيوان، وإنما كانت تماثيل لما لا روح له كالشجر والبحر والمناظر الطبيعية. الحكم الثاني: ما حكم التماثيل والصور في الشريعة الإسلامية؟ ما دام حرمت حكمها إيه؟ القرآن ما ذكر التماثيل إلا على سبيل الذم. ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون؟ طبعا التماثيل ذمها اللي هي في شريعتنا، أما في شريعة سليمان فقال يعملون له ما يشاء. وعندك في صفحة 294 أحاديث البخاري ومسلم التي تحرم التصوير. قال عليه الصلاة والسلام في حديث البخاري ومسلم عن عائشة: أشد الناس عذابا يوم القيامة إيه؟ المصورون الذين يضاهئون بخلق الله. يعني أنت بتعمل حاجة زي ما ربنا عملها. خلق الله رجلا فترسم رجلا، طيب الصور يا جماعة اللي بتشوفوها على السور أو أسوار الأندية، يروح مثلا رسم لك دايرة وبعدين يدين كده مجرد خطين، والجسم هذا عبارة عن خط والرجلين شايف، لكن مجرد فقط يجمع العصاتين دول ويضع كرة أمامهم عشان تفهم أنها كرة إيه؟ سلة. أو هل دي تعد تصوير؟ لا، ليس تصويرا، وإنما هو رمز إلى الصورة، رمز يرمز، لكنه ليس فيه مضاهاة أبدا. بس سيدنا بنعمل فيها عينين وبنحجمها يعني بنحددها. لا، أنا اللي بذكرها دي بس عشان تبقى عارف حكمها، أما الثانية دي هنتكلم فيها. لكن أنا بذكر النوعية دي خاصة، هذه ليست، وإنما هي ترمز ليه؟ للصورة، فلا تعد من التصوير. الحديث الثاني: إن أصحاب هذه الصور يعذبون يوم القيامة يقال لهم أحيوا ما خلقتم. أحيوا ما خلقتم. إذن الإنسان يخلق. الإنسان إيه؟ يخلق. والخلق هنا بمعنى الصناعة والتقليد، لكن أحي ما خلقت. فهذا يطالب به يوم القيامة. الحديث الثالث: فليخلقوا ذرة أو فليخلقوا حبة أو فليخلقوا شعيرة.
وفي حديث آخر البخاري ومسلم والنسائي: كل مصور في النار تجعل له كل صورة صورها نفس فيعذبه في جهنم. قال ابن عباس: فإن كان لابد فاعلا فالشجر وما لا روح فيه، وما لا روح فيه. والأحاديث كثيرة. وقد دخل النبي صلى الله عليه وسلم على زوجته أم المؤمنين عائشة فرأى نمطا يعني ثوبا يصنع ستارة أو فراش. فلما رأى النمط في تصاوير عرفت في وجه النبي كراهيته لهذا النمط وجذبه وهتكه، وقال: إن الله لم يأمرنا أن نكسو الحجارة والطين. قال: فقطعت منه وسادتين وحشوتهما ليفا فلم يعد ذلك علي. طب هو الوسادة فيه عيب؟ لا، هو لم يعد، شق الصورة، يعني لم يستمر في عيب الصورة بعدما شقت. العيب هنا ليس من صناعة الوسادة، وإنما من شق الصورة. هي تقول: فلم يعد ذلك علي. أصل لم يعد إيه؟ إن أنا عملت مخدة. طب مخدة إيه الجديد إنها تقول لم يعد ذلك علي؟ طب ما فيش عيب في صناعة المخدة من قبل ما تعملها. لكن لم يعد أني شققت الصورة وصنعتها إيه؟ وده بيستدل منه العلماء أن الصورة إذا كانت مجزأة فلا مانع. فلو رسمت يد إنسان، رجل إنسان، شيء من هذه الأعضاء، وطبعا الرأس عضو من الأعضاء، لكن النبي حددها وقال: إنما الصورة الرأس. يعني العضو ده بالذات هو اللي يدل. الستاير اللي هي عليها صورة الحيوان على الحائط، شال الستاير اللي عليها صورة الحيوان على الحائط، شال ولا؟ هذه مزقها النبي صلى الله عليه وسلم. الحديث هو: اشترت امرأة أي ستارة فيها تصاوير، فلما رآها النبي صلى الله عليه وسلم قام على الباب فلم يدخل. قالت: فعرفت في وجهه الكراهية، قلت: يا رسول الله، النص الخامس عنه، قلت: يا رسول الله، أتوب إلى الله ورسوله، ماذا أذنب؟ طب هي التوبة إلى الله ولا إلى الرسول يا جماعة؟ التوبة إلى الله في حال موت النبي صلى الله عليه وسلم. أما لما الرسول عايش يبقى توب الله للنبي صلى الله عليه وسلم. يعني التوبة إلى الله في حالة موت النبي صلى الله عليه وسلم. أما في حالة حياة النبي فتتوب إلى النبي صلى الله عليه وسلم. يعني في حال حياة النبي تكون التوبة لله وله. طب ليه هنا قال: أتوب إلى الله وإلى رسوله؟ لأن هي النبي بتاع الشيخ. أيوه، لأن أغضبته، فهي أغضبته. يعني أتوب إلى الله وأعتذر لك، يعني فالتوبة اعتذار لله، وفي حق الشخص اعتذار له. ويجوز أن تقول أنت هذا لأخيك إذا أغضبته، تقول له: أتوب إلى الله وإليك. إليك بمعنى إيه؟ أعتذر لك إن كان هناك خطأ. يعني ليس للرسول وحده، لأن الرسول أصلا لا يتاب إليه إلا من أخطأ في حقه كهذه ومن. إذا من أخطأت في حقه يجوز أن تقول له: أتوب إليه، أي أرجع إليك بالصلة وبالمودة وبالاعتذار. ماشي حمد؟ ماشي يا سيدي. ماشي. طيب، فبتقول له: أتوب إلى الله وإلى رسوله،
في مرة ثانية بقى لما برئت من الايه؟ من حديث الإفك. من حادثة الإفك، فأمها لما جه الرسول يبشرها ويقول لها ويبتسم يا عائشة إن الله قد برأك، فأمها بتقول لها قومي فاحمدي رسول الله، قالت والله لا أحمد إلا الله. خلاص دي حاجة من الله خاصة وحده. لما الرسول كان من شوية متردد يقول لي عائشة إن كنت عملت حاجة توجي ولا يبقى مين اللي الحمد لله دلوقتي، لكن هنا أغضبته هي فأتوبوا إلى الله. سبحان الله، فاهمين مذاكرين فاهمين كل لفظ متى يقال ومتى لا يقال. شايف؟ فبتقول له أتوب إلى الله ورسوله ماذا أذنبت؟ مش عارفة إيه اللي حصل. قال ما بال هذه المرأة. وده بيبين إيه؟ إن الإنسان لما يجد اللي أمامه مش فاهم إيه الذنب اللي عمله، قول ساعات أنت تقابل واحد بقى إيه وتشيل منه وهو ما يعرفش أنت شايل ليه، وتقعد مقابله تعرض عنه وهو مش عارف أنت معرض ليه. فلازم تعرفه. فهو لما بتقول له يعني أنا عملت إيه، فعلى طول بادرها بالجواب. قال ما بال هذه المرأة. برضه يسأل ويستفسر إيه الموضوع في موضوع المرأة. ما قالش شيلي. أول حاجة ما بال هذه المرأة، إيه موضوع المرأة ديت اللي هي الستارة اللي أنت حطها على الجدار دي. اللوم يا سيدنا لو كان بينه وبين حد يعني مشكلة، فأني بلوم عايز أعرفه أنني زعلان منه، فبلومه وكترت في اللوم شوية، ده مذموم ولا محمود؟ والله لكل مقام مقال، على حسب الحال وعلى حسب الجرم وعلى حسب الشخص اللي أمامك. في شخص معاند، في شخص طيب الطبع، يعني تختلف باختلاف الأشخاص يعني. والرفق دائما هو السبيل الأحسن. فقال لها ما هذه النمرقة أو ما بال هذه النمرقة؟ فقلت اشتريتها لك لتقعد عليها وتوسدها، يعني فراش جميل زي السجادة كده وعليه صور. فقال إن أصحاب هذه الصور يعذبون يوم القيامة ويقال لهم أحيوا ما خلقتم. ابن حجر بيتكلم عن في فتح الباري عن الحديث ده. طب هي مالها يعني؟ هو بيقول لها أصحاب هذه الصور يعني اللي صنعوها، اللي صنعوها يقال لهم أحيوا ما خلقتم. أنا ما صنعتش حاجة، أنا جايباها جاهزة، دي ملابس جاهزة مش احنا المفصلين. فأصحاب الصور بقى هم يعذبوا محورين، احنا مالنا. هذا يدل ابن حجر يقول أن من صنع شيئا يغضب الله فمن سهل لهذا الصانع الصنعة أو سوقها له أو اشتراها منه أو باعها له فهو داخل في هذا الوعيد، لأنه أعان على المعصية. أعان على المعصية. الحديث ده ينفع الواحد يشرحه يطلع المعاني دي منه كلها في معاملة الزوجة أولا، والاستفسار من صاحب الذنب انك ما تقاطعش اخوك من غير ما يعرف. هي احتارت وتقول له طب انا عملت ايه مش عارفه. فعلى طول هو لما لها مش عارفه بادر وقال لها ما بال هذه النمرقه، ما تطولش على مراته. اذا كنت متجوز يعني. إذا هذا بين أن التصاوير التي في الثياب ممنوعة وعلى القماش. أحاديث كثيرة هنا. طيب ما العلة في تحريم التصوير؟ ظهر لنا من النصوص أن العلل أولا المضاهاة، أنك أنت بتقلد يعني صنع الله والمشابهة لخلقه، ودل عليه يظاهرون بخلق الله. يقال لأصحاب هذه الصور أحيوا ما خلقتم ومن أظلم ممن ذهب يخلق كخلقي.
ويضاف إليها أن الحكمة أيضا في تحريم التصوير البعد عن مظاهر الوثنية والوقوع في الشرك، لأن قوم نوح لما جاءهم نوح قالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا. قالوا دي كانت ناس صالحين، لما ماتوا قالوا نحط يعني صورهم قدامنا عشان تذكرنا بالعبادة. وبتقادم السنين والأجيال عبد الناس وأصحاب هذه الصور. فبين أن هذه علة تحريم هذه الصور. أنواع الصور: النوع الأول الصور التي لها ظل وهي المصنوعة من جبس أو نحاس أو حجر أو خشب وهي التماثيل. ثانيا الصور التي ليس لها ظل وهي المرسومة على الورق زي صور الفلوس، أو المنقوشة على الجدران، أو المصورة على البساط والوسادة ونحوها وتسمى صورا. يبقى ما لها جسم تسمى تمثال، وما ليس لها جسم وظل تسمى صورة، كالتي على القماش، على ثوبك، أو على الجدار، أو على الدينار والدرهم. والتمثال والصورة والجمع تماثيل. وهذه الصور هي الأنواع التي وردت. طيب، ما الذي يحرم منها من هذه الصور والتماثيل؟ يحرم من الصور والتماثيل أولا التماثيل المجسمة إذا كانت لذي روح، كل ما له روح كالنمل والبعوض والإنسان والحيوان، هذه كلها صور ممنوعة. كل ده بيتكلم في الايه؟ التماثيل، لسه ما جاش للصور الفوتوغرافية. ومما يحرم من الصور والتماثيل أيضا الصورة المصورة باليد لذي روح، كالتي صورت باليد في الستار النمرقة عند أم المؤمنين، قال لها أن أصحاب هذه الصور يعذبون. ثالثا الصورة إذا كانت كاملة الخلق بحيث لا ينقصها إلا نفخ الروح، لقول النبي صلى الله عليه وسلم أمر أن ينفخ فيها الروح. أما اليد حال الحياة لا روح فيها، لو قطعت لا روح فيها. يعني حتى البهيمة قال النبي صلى الله عليه وسلم ما قطع من البهيمة وهي حية فهو ميت. قطعت رجلها كلها. ليه؟ لأن ما قطع من البهيمة وهي حية فهو ميت، ولا يجوز أكل الميت. إنما هي ذبحت وتقطع منها كل. ومما يحرم أيضا ما رسم على الثوب أو على الجدران، لأن النبي هتك الستار الذي صنعته أم المؤمنين. حتى لو كانت يا سيدنا، حتى لو كانت آية قرآنية أو لفظ الجلالة مجسمة اهي وبنعملها على الصور تماثيل، ما بتبقى مجسمة بتاخد مش حكمها؟ لا، الكلام عن الصور ما كانت على الأشكال، شكل الإنسان، شكل الحيوان، شكل الطير، أي حاجة تمام. إنما دي صورة من الشيء الذي يحيط الصورة مجموعة من الآيات. طب هل ينفع؟ هل ينفع ولا في نهي عن لا، كده؟ الصورة ما فيهاش حاجة. دي الصورة بالصدق.
إن أشد الناس عذابا يوم القيامة الذين يشبهون خلق الله، فقطعت الستارة فجعلتها نصفين، فالسورة انشقت فلم ينكر عليها شق السورة، فكان النبي يرتفق بها يعني جعلها من مرافق به. فهتكوه عليه الصلاة والسلام للستر يدل على التحريم، وتقطيع عائشة له وجعلوه سادتين بحيث انفصلت أجزاء السورة ولم تعد سورة كاملة يدل على الجواز. فمن هنا استنبط العلماء أن الصورة إذا لم تكن كاملة الأجزاء فلا حرمة فيها. رابعا مما يحرم الصورة إذا كانت بارزة تشعر بالتعظيم ومعلقة بحيث يراها الداخل، حرام أيضا. ليه؟ للستر. قالت عائشة رضي الله عنها: كان للنبي ستر فيه تمثال طائر، وكان الداخل إذا دخل استقبله، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: حولي هذا فإني كلما رأيته ذكرت الدنيا. طب هو سايبه ليه أصلا؟ سايبه لأنه هو أصلا ليس كامل الصورة، إنما موضوع في مكان كلما دخل الإنسان استقبله، كأنه يوضع في مكان للتعظيم أو يشغل المصلي أو يذكره بالدنيا. لكن لو نحي يجوز، ليه؟ لأنه ليس كامل الصورة، فقد يكون طائرا لكن بدون رأس، بدون رأس. ولحديث أبي طلحة قالت أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها: خرج النبي في غزاة فأخذت نمطا فسترته على الباب، ستار، نمط ستار، فلما قدم وراء النمط عرفت الكراهية في وجهه فجذبه حتى هتكه. شوف النبي على الرفق عليه الصلاة والسلام، اللي هي من الحاجة اللي فيها بقى ذريعة الشرك ما كانش إيجابي. فقال: إن الله لم يأمرنا أن نكسو الحجارة والطين. قالت: فقطعت منه وسادتين وحشدتهما لي. امال اللي بيتخانقوا يطلعوا عشان الستاير، ومين اللي يجيب الستاير ومين اللي يجيب أما ما يباح من الصور، ما يباح من الصور كل صورة أو تمثال ليس بذي روح، كتصوير الجمادات والأنهار والأشجار والمناظر الطبيعية التي ليست بذات روح. فلا حرم، لقول ابن عباس حين سأله الرجل: إني أصور هذه الصور فأفتني فيها، فأخبره: إن كنت لابد فاعلا، يعني عايز ترسل تصور الايه؟ الشجر وما لا روح. واحد مثلا يعمل لوحه كده، بحر، ميه، وقارب ماشي، او سفينه وشجر طالع وظل الشجر ولون احمر وورد والشمس طالعه. ثانيا مما يباح من التصوير كل صوره ليست متصله الهيئه، كصورة اليد وحدها أو العين أو القدم، فإنها لا تحرم لأنها ليست كاملة الخلق، لحديث عائشة: فقطعتها فجعلت منها وسادتين فلم يعتب أو لم يعد ذلك عليه. ثالثا ويستثنى من التحريم لعب البنات وإن كانت كاملة الصورة، لما ثبت أن النبي صلى الله عليه وسلم تزوجها وعندها لعب، وزوجت إليه ومعها لعبها، ومات عنها وهي بنت 18 سنة. ليه؟ لأن هذه الصور لا تعظيم فيها، وإنما ترمى وتداس ولا تعظم ولا تعلق. العرايس يعني. أما إذا كانت
عرايس مأخوذة عشان توضع بس في أوضة النيش النيش اللي هو ايه؟ اللي بيجي تحط فيه الحاجات ها؟ حاجه زي المكتبه كده عامل الشيء زي المكتبه كده بتحط فيه تحت. ما يلزمنيش. طيب ما انا بقول اذا كانت الصور يعني متروكه لذكرى او للمنظر للزينه او شيء من هذا فهذا يحرم لانها ليست ممتهنه. ليست ايه؟ ممتهنه. لكن لو الاطفال الصغار مثلا بيلعبوا او الاطفال الصغار ده كلمه ما يديروا على البنات يستثنى من التحريم لعب البنات او حتى لو كان يلعب بها الاولاد. وروي عنها انها قالت كنت العب بالبنات عند النبي صلى الله عليه وسلم وكان لي صواحب صديقات يعني يلعبن معي. كان النبي صلى الله عليه وسلم كل ما البنات الرسول يدخل تنقمع خلف الستر تستخبى فيسربهن الي يعني ايه؟ خليهم يخشوا لها وهو يبعد عشان تتسرب البنات. قال العلماء وإنما أبيحت لعب البنات للضرورة إلى ذلك وحاجة البنات حتى يتدربن على تربية أولادهن. ثم إنه لا بقاء لذلك أي للصورة اللي هي إيه؟ لعبة. ومثل ما يصنع من الحلاوة أو العجين لا بقاء فرخص في ذلك. يعني لو البنت قاعدة تعمل إيه عروسة لها ولا عملت عجينة كده على صورة رجل أو بنت ودخلها في الفرن خلاص لأنها حاجة ستؤكل يعني زي حصان المولد كده عامل الشيء. يعني زي حصان المولد. لا حصان مولد ما ينفعش لأن الناس بتأتي به وتضعه من السنة للسنة وتعتقد في عقائد شركية. في كلب جبت كلب إذا كسر حصان يبقى الولد هيموت. هو الشيخ حاجه اللي هو اسمه الجمل هيجي يتاكل إذا جه وكلته كله. بس هو يعني ايه المسلمين المشكلة ان اللي بيبيع واللي بيصنع ما عندوش فكر ولا فهم هو بيعمل ايه. ان هو بيعملها عشان تاكلها ولو الناس مش هتاكلها لا امنعها. فانت يعني بتعينه على جهله. الجهل الذي يؤدي الى الشرك فالبعد عنها اولى. حتى لو نعمل الشغل بنشتريه يجوز ان احنا نشتري بعد كده. تشتري ايه؟ حصان يعني؟ الحلاوة مش محرمة. ولذلك يعني كان بعض الناس يسأل عن حلاوة المولد فأقول له والله أنا لا أجيز لنفسي مثلا كرمز كده إن أنا أروح أشتري حلاوة المولد والناس تشوفك وده. طب ما هو عادي المشايخ بياخدوك يبقى كل شيء حلال بقى. إنما أنت كشيخ كده لا تظهر فيها. لكن لو أهدي إليك في بيتي فكلها لأنها أصلا في ذاتها مش محرمة وليست هناك مصحوبة بشيء. إنما وقوفك أمام البائع ده محرم ليه؟ لأنه يصحب بتقليد الناس لك في محرم. إنما لو جاءتك حلوى من هذا النوع فكلها لأن الحلوى ذاتها مش حرام. طيب هي أقوال العلماء كلها نفس الكلام اللي مر بنا. وهنترك لكم إن شاء الله مذاكرة ما بقي أحسن. الكحة مخلي حلقي يعني بيتعب بسرعة فتذكروا لنا ما بقي على ضوء ما شرحنا. قلنا حكم التصوير الفوتوغرافي ايه؟ نسألكم في المرة اللي جاية إن شاء الله. ثم نكمل درسنا موقف الشريعة من الحيل. درس بقى ايه؟ شيق وجميل يبين كيف تكون الحيل وما الفرق بين الحيلة التي توصل إلى محرم والحيلة التي توصل إلى حق. حيلة
لأن أصلا الحيلة في ذاتها معناها شيء خلاف الحقيقة. لو الواحد كان متوضي وكلم ينفع يخش في الصلاة من غير ما يستك أو لا يشترط السواك وإن كان مستحبا، ولا يشترط غسل الفم. لازم ان الواحد يتوضا بعدها. آية السجدة حديث ان الواحد لو ما سجدش يقول سبحان الله والحمد لله والله أكبر، حديث صحيح. آية السجدة لو الواحد قرأها هل في حديث صحيح يقول ان لو ما سجدش يقول سبحان الله والحمد لله والله أكبر مثلا؟ لا. قال عمر رضي الله عنه ان الله جعل هذه السجدة ليسجد من شاء واختار من شاء، ولم يذكر فيها. في جماعة ربما جه واحد مسبوق، يعني الإمام سلم أمام الجماعة، فالمسبوق ده فضل ركعة أو ركعتين يعني، فجه واحد دخل ورا منه أمام في جماعة تانية، وهم بيصلوا قيمة جماعة غير جماعة كبيرة يعني. فأحد الناس قال اللي مع الإمام ده قال له سيب الصلاة فسابها، يعني حكم الجماعتين. إذا شعر الجماعتان ببعضهما فتلحق المتأخرة بالمتقدمة، تخرج من الصلاة وتلحق المتقدمة. إذا لم يشعروا ببعضهما فلا حرج، الصلاة صحيحة عندهم. اللي كان مع الجماعة الأولى تركوا، يعني هو الإمام يكمل عادي اللي كان مع الإمام الأول تركوا يعني وسابوا على أساس أن يكون مع اللي هي مسبوقة كلها مش مشكلة. الآيات يا سيدنا استمروا مفيش حرج إن شاء الله، لو استمروا ما يعرفوش مفيش حرج. الآيات اللي احنا بنرسمها وبنجسمها على الحيط دي شغلنا، فآيات بنجسمها بجبس ونكتبها على الحيطة مثلا ما شاء الله لا قوة إلا بالله كده مثلا. لا حرج. كان كرهها بعض العلماء ليس لأنها تصوير، مش علاقة بالتصوير، لأن التصوير اللي هو التمثيل. لا امتهان الآية مثلا، يعني كده مش امتهان الآية. لا هو كرهها بعض أهل العلم من باب أن القرآن لم يخلق لم ينزل ليعلق، وإنما ليقرأ. لكن يعني كراهية من عنده أو من عند بعض أهل العلم. طبعا رأي أهل العلم يحترم أيضا، لكنه لا يحرم بقولهم إلا إذا استنبطوا تحريما من قواعد شرعية. لكنهم قالوا يعني القرآن لم يجعل جدران. بالفعل الواحد بيراها لما بتعلق صورة قرآنية تلاقي نفسك طلعت ورايح جاي عليها وما عادش منتبه لها، يعني مش كل ما بتراها بتقراها. لا، انت لو سألتني ايه الصور المعلقة هنا في المسجد ما اعرفش، لاني ما بترددش عليها وبشوفها، يعني خلاص عيني ما عادتش بتشوفها. من اول مرة استغربتها او حسيت انها جديدة، لكن بعد كده خلاص ما بقت زي ما كأنها مش موجودة. فيعني قالوا ان قداسة القرآن مش انه يعلق، قداسته انه ايه، يعني الأولى البعد عن الأولى. الأولى. الله يبارك فيك. جزاك الله وإن تركت لا ليس حرام.